Bonjour mes chers amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui dans cette vidéo on va continuer la lecture avec une deuxième partie par rapport au chapitre 1 de la boîte à merveilles. Alors, nous habitions Dar Chouafa. Nous habitions Dar Chouafa, cela veut dire que nous sommes Dar Chouafa. Donc l'utilisation ici, on a utilisé l'imparfait. L'imparfait veut dire qu'on a un narrateur adulte. بالنسبة للناس اللي ما عرفوش شنو هو un narrateur adulte, رجعوا la première vidéo اللي كانت concernant la boîte à merveilles, la partie 1, le chapitre 1, d'où il a fait le narrateur adulte et le narrateur enfant. On a ici le narrateur adulte qui parle. Nous habitions dans Chouafa, la maison de la voyante. Donc ici, on a une périphrase. Le fait d'أن تكون عندك كلمة تعوضها بمجموعة ديال الكلمات أو لا تشرحها في جملة أخرى فهذه كنسميوها une périphrase. واحد la figure de style اللي هي تعويض ديال الكلمات. Voilà. Donc ça, c'est une périphrase. Voilà. Aussi. Une périphrase. Effectivement, au rez-de-chaussée, habitait une voyante de grande réputation. يعني كانت ساكنة واحد الشوافة اللي عندها السمعة يعني معروفة بزاف. Donc grande réputation veut dire voilà très connu. Des quartiers les plus éloignés من الأحياء البعيدة جدا. Des femmes de toutes les conditions نساء من مختلف شرائح المجتمع من مختلف الظروف الاجتماعيه اللي بغيتو venez la consulter كانوا كيجيو ياخذوا الاستشاره يعني كيستشاوروا معاها كيجيو يديروا الاستشاره عندها. Elle était voyante et quelque peu sorcière. كانت voyante يعني شوافه ترى المستقبل et quelque peu sorcière وكانت قليلا ساحره. Elle fait le charlatanisme. Adepte de la confrérie Gnawa فهي من الإخوة جناوة. وهنا عندنا عاوتاني جون دو غيني. دونك حنا شدينا لا كونفريري جناوة وعوضناها بمجموعة ديال الكلمات اللي هما جون دو غيني. شنو درنا اون بيريفراز. Adepte de la confrérie Gnawa جون دو غيني. Donc c'est une périphrase. Elle s'offrait une fois par mois مرة في الشهر une séance de musique de danse nègre. الساحرات شنو كيديروا الحضره. كنديروا واحد الحاجه كنسميوها الحضره يعني فيها اغاني ورقص اللي كيكون زنجي او رقص السود فهذا كنسميوها الحضره. Des nuages de bon joint emplissaient la maison. وكانوا عندنا سحب يعني الدخان كثيف بزاف. سحب دي بون جوان. بون جوان هو نوع من العطور كيستخدم كبخور تلقين وسميتو كنقولوا ليه بالعربيه كيقولوا ليه النساء الجاوي. Des bons joints emplissaient mêle à l'enfer la maison et les crotales et les guimbris nous empêchaient de dormir. Les crotales هما النواقص اللي كيضربوهم مثلا قناو مثلا في الزناقي دوك النواقص كراقب كيقرقبوا بهم بيديهم. فوالا et les guimbris. Donc guimbris genre داير بحال الكمانجه كيتصاوب من العود ومن الجلد ديال البقره ولا ديال الماعز. nous empêcher de dormir. يعني هاد لي كروتال هاد الرقص هذا وهاد الحضره اللي كانت كديرها nous empêcher de dormir ما كانتش كتخلينا نعسو toute la nuit في الليله باكملها. Donc je refais une lecture pour cette partie là. Nous habitions Dar Chouafa, la maison de la voyante. Effectivement, au rez-de-chaussée habitait une voyante de grande réputation. Des quartiers les plus éloignés, des femmes de toutes les conditions venaient la consulter. Elle était voyante et quelque peu sorcière. Adepte de la confrérie des Gnawa, Jean de Ghané. Elle s'offrait, une fois par mois, une séance de musique et de danse nègre. Des nuages de bons joints emplissaient la maison, et les crotales et les guimbris nous empêchaient de dormir toute la nuit. Ça, c'était le premier paragraphe. Deuxième paragraphe. Je ne comprenais rien au rituel compliqué qui se déroulait au rez-de-chaussée. Ça veut dire أنا ما كنت كنفهم والو في جميع هاد الطقوس وهاد الطقس المعقد. طقوس يعني الطقوس اللي كيديروهم النساء يعني كيديروهم ماشي النساء كيديروهم السحرة كيديروا الطقوس ديالهم. الصلاة فهي طقس من الطقوس ديال المسلمين.
Donc compliqué qui se déroulait التي كانت تحدث أو الذي كان يحدث au rez-de-chaussée يعني في الطابق الأرضي. De notre fenêtre du deuxième étage من ايش؟ من النافذة ديالنا اللي عندنا حنا كنسكنوا في الدوزيام étage autant que narrateur يعني la famille du narrateur. Je distinguais à travers la fumée كنت كنميز عبر الدخان اللي كان des aromates يعني كنبقى نميز ايش؟ روائح ومذاقات ديال هاد البخور. Les silhouettes يعني الخيال هيئة إنسان des silhouettes gesticulées كثيرة الحركة كتتحرك. Elle faisait هاد الناس هادو هاد النساء وهاد الناس اللي كانوا تحت تنتي leur instrument bizarre الناس اللي كانوا كيجيو عند الساحرة عند لا فويونت كانوا تنتي كيصبغوا les instruments bizarres leur instrument bizarre pardon donc leur instrument يعني الآلات bizarre الغريبة. J'entendais des yo-yo كنت كنسمع زغاريد. Les robes étaient tantôt bleu ciel. Les robes كانوا ايش؟ كانوا بعض المرات ملي كنت كنشوف انا في ذاك الضباب كنلقى انه النساء راهم لابسين ملابس زرقاء ازرق سماوي. طونطو روج السون وفي بعض المرات كيكون احمر لون الدم دم الغزال. بارفوا دان جون فلامبويون وفي بعض المرات كيكون عندنا واحد اللون اللي هو جون فلامبويون. اون نا با دي جون فلامبويون هو فاقع بحال كيخرج منه الضوء. ما عندناش دي جون فلامبويون. Normalement, c'est comme un flambeau. Comme un flambeau. وهنا ما عندناش حنايا comme le titre comme فهنا عندنا une métaphore. فهذه ما هي إلا métaphore. فأنا غادي نحاول نلون كولور آخر غادي نحطها comme métaphore. Voilà, إلا تسألتو على هاد la figure de style, c'est une métaphore. Le lendemain de ces fêtes أو الأيام الموالية ديال هاد لي فيت شنو هما لي فيت اللي كيهضر عليهم لو ناراتور؟ ما كانوش دي فيت كانت الحضره تبقين هذوك لي شنو قلنا عليهم حنايا قلنا عليهم هنايا voilà des sciences de musique une science de musique et de danse nègre il y a une science de musique et de danse nègre. Le lendemain de ces fêtes les fêtes ما كاينينش دي فيت ريال ولكن هاد لي فيت اللي كنهضروا عليهم حنايا هنايا فهما لي سيونس اللي كدير لا شوافه في لا ميزون ديالها اللي قلنا اون سيونس دو ميوزيك دو دونس نيغر داكور. ايتي دي جور مورن يعني الايام المواليه من كثره هو ما كيصار مع الدخان ومع الصداع ديال الموسيقى فكيكونوا عنده دي جور مورن ايام كئيبه بلو تريست واكثر حزن بلو غري واكثر لون رمادي يعني اكثر كآبه que les jours ordinaires. On a plus que. Je suis plus grand que toi. فهذه سي اون كومباريزون انا اكبر منك يعني كاينه مقارنه هنايا. فعاوتاني الا تسالتوا على هاد لا فراز هادي اش من فيغور دو ستيل فيها فانتوما شنو غادي تقولوا؟ غادي تقولوا اون كومباريزون. اون كومباريزون. فوالا لا كومباريزون. Celle-là est une comparaison. La comparaison, c'est le fait de rapprocher deux choses avec un outil de comparaison. Qui connaît le comparant, le comparé et un outil de comparaison. Généralement, quand on parle de choses, أنا نحاول وحنا كنقراو نجيب لكم كاع لي فيغور دو ستيل باش بلا ما تعرفوا لي سينيفيكاسيون ديالهم. كوميم غادي ندير انا دوطخ فيديو اللي غادي يكونوا بدوطخ فورم غيكونوا بيان انيمي اللي غادي ندير فيهم لي فيغور دو ستيل دون فاسون غتكون عندنا ديتايي وتفهموهم اكثر. Je me levais de bonne heure pour aller au مسجد. كنفيق في الصباح الباكر باش نمشي للمسجد. وهذا المسجد قالوا لنا عليه ايكول كورانيك. حنا خصنا نكونوا عرفنا القضيه هي تعاودت عندنا اونكور اون فوا ايكول كورانيك اللي هي سي اون بيري فراز كيف ما دوينا عليها هنا سي اون بيري فراز هنايا فوالا سي اون بيري فراز. Voilà, elle est ici. Voilà, c'est une périphrase. Alors, on cite école coranique située à 2 pas de la maison. Les rois كان ما بعيد علينا غير بجوج خطوات من الدار يعني قريب بزاف. Les bruits de la nuit roulaient encore dans ma tête. وداك الصداع ديال الليل لو بروي هو الصداع ديال ديال لا فيت. اش من فيت ديال اون سيونس دو ميوزيك دو دونس نيغر ديال الحضره باقي كيدور ليه فين في الراس ديالو. L'odeur du bon joint et de l'encens
والرائحه ديال البونجوان ديال الجاوي دو لونسون ديال البخور لونسون راه هي البخور مينيفغي باقا كتسحرني باقا كدوخني الا بغينا واش البخور كيدوخ بيان سور كو نو فهنا غادي تكون عندنا اون ميتافور encore une fois voilà il est ici une métaphore c'est là l'encens minivré était comme un enivrant voilà autour de moi rôdaient les genoux autour de moi كاينين بزاف ديال الجنون رودي دي جنون لي ديمون نوار عاوتاني مره اخرى لي جنون واللي هما لي ديمون نوار وهذه كيف ما دوينا عليها راه سي اون بيريفراز لي جنون راه هما لي ديمون الشياطين السوداء لي جنون لي ديمون نوار ايفوكي بار لو شوا يعني دايرين بيا الدنيا عامره بجنابي انا اش بلي جنون ايفوكي المستحضرين ايفوكي اللي حضراتهم استحضراتهم ايفوكي مستحضرين باغ لا سورسيير اي سي زامي لي زامي هما دوك لي فام اللي كانوا معاها avec une frénésie اللي هي واحد النوبه كي توشي او ديلير يعني كانوا هما كانوا مستحضرين هاد الجنون هادو الشوافه والاصدقاء ديالها كانت واقع عندهم بحال واحد النوبه اللي كانت كتوصل لو ديلير يعني الناس كتهضر وما عارفاش شنو كتقول كتوصل للهدايا لو ديلير هو الهدايا توشي او ديلير je sentais les genoux me frôler de leurs doigts brûlants كنت كنحس انه لي جنون كيمسوني بالاصابع ديالهم الحارقه جونطوندي لو رير كوم باغ لي نوي دوراج كنت كنسمع الضحك ديالهم وكانه الرعد في الليل mes index dans les oreilles les index هما الاصابع هذا سي ان اندكس هذا لو ماجور مهم اوريكولير انولار فوالا دونك عندنا لاندكس هادو هذا لو بوس فوالا لاندكس كان فين حاطو في لي زوراي ميز اندكس dans les oreilles في الآذان ديالي باش ما يبقاش يسمع الصداع هذا je criais les versets tracés sur ma planchette كنت كنغوت كنعرض كنقول بصوت عالي لي فيرسي الايات القرانيه المكتوبه sur ma planchette على اللوح ديالي avec un accent de désespoir وبلكنه فيها اليأس الصوت فيه اليأس. Ça c'était le deuxième paragraphe. Je passe directement vers le troisième paragraphe. Alors, les deux pièces du rez-de-chaussée étaient occupées par la chouafa principale. يعني le rez-de-chaussée دابا غادي ناخذوا الدار، le rez-de-chaussée اللي هو الطابق الأرضي السفلي ديالها، فيه deux pièces et les deux étaient occupées par la locataire principale شكون هي؟ اللي هي la chouafa. Les deux pièces du rez-de-chaussée étaient occupées par la chouafa locataire, la chouafa principale locataire. Au premier étage habitait Driss L'Ouad, sa femme Rahma. Premier étage كيف ما شفنا في لي بيرسوناج قلنا على انه راه ساكن عندنا في لو بروميير ايتاج عندنا دريس العواد سا فام رحمه والزوجه ديالو رحمه اي لور في دان نون بلوز اجي كو موا والابنه ديالو اللي في عمرها بعام واحد بلوز اجي وعاوتاني هنا عندنا دان نون بلوز اجي فوالا دان نون بلوز اجي لور في et leur fille d'un nom plus âgé que moi. C'est une comparaison. Je n'ai pas couleur, la comparaison. Ici, voilà, le gris. C'est une comparaison. Là, je vais faire plus ou que. Plus que, alors c'est une comparaison. Elle s'appelait Zineb et je ne l'aimais pas. Elle s'appelait Zineb et je ne l'aimais pas. وهنا عاوتاني عندنا n'aimait pas وهذه دويت عليها في لا سيونس باسي في لا ديرنيير فيديو قلت لكم راه سميتها لاليتوت الوقت اللي تلقاو جمل يسالكم استاذ علاش من فيغور دو سيل جبال لكم فيها لا نيغاسيون اول حاجه تفكروا فيها هي لاليتوت سي لو فيت دو دير موان بور اكسبريمي بلوس داكور. Toute cette famille disposait d'une seule pièce. هاد الأسرة كاملة الشوافة في السفلي عندها جوج ديال الغرف ولكن الأسرة ديال دريس العواد ورحمة وبنتهم زينب عندهم غير اون سول بياس يعني ساكنين غير في البيت. رحمة فوزي لا كويزين سور لو باليي رحمة كدير كطيب كتبقى شغاله كاملين فين في المنطقه ديال الدروج عند الباب الدروج وانت طالع مثلا كتوصل لواحد ليطاج كتبغي الدروج توصل ليطاج الثاني كتلقى واحد المساحه هذه كنسميوها باليي.
Nous partagions avec Fatma el-Bzouia le deuxième étage. Yani la famille du narrateur, la famille de Fatma el-Bzouia, مالهم بجوجهم كاينين في الدوزيام étage. Partagés متقاسمين حنايا بجوج le deuxième étage. Le deuxième étage. Nos deux fenêtres faisaient vis-à-vis والشراجم ديالنا كانت وحده كتشوف في الاخرى يعني مواجهين مع بعضياتهم. Le faisait vis-à-vis et donnait sur le patio وكانوا في الفناء. كتعرفوا انهم المدن بحال مثلا في مراكش فاس باقي عندهم بحال الرياضه شنو هو اللي فيه فينا كتلقى الدار دايره وكاينه واحد المرح كبير يعني الناس اللي كطل كلها في المرح اللي كاين مثلا في السفلي فهذا هنا كتشوفوا هما كلهم كيشوفوا في لو باليي نو باردون كيشوفوا في لو باسيو هو الفناء هو المرح اللي كاين لتحت ان فيو باسيو عاوتاني هنايا لو باسيو و ان فيو باسيو تعاودت عندنا باسيون وتعاودت عندنا هنايا فما غادا تكون الا اون ريبيتيسيون نحطو هنا ونحطو ريبيتيسيون هنايا alors celle-là c'est une répétition dont les carreaux avaient depuis longtemps perdu leur émau يعني les carreaux يعني هذا الباسيو هذا الفناء هذا اللي هو من الارض فيه جليج هذاك الجليج تقشر طارت ليه ديك القشره اللي فيها الصباغه من الفوق هما اللي كنسميهم لي زيمو de couleurs qui paraissaient pavés de briques ولاو كيبانوا بحال الا عندنا ياجور في الارض. Il était tous les jours lavé. وعلاش هما طاروا هذيك الصباغه حيت ما كانوا كيتغسلوا تقريبا كل نهار à grande eau يعني بواحد الكميه كبيره ديال الماء et frottés au balai وكانوا كيتحكوا بالشطابات دودوم الشطابات تاع الدوم يعني الشطابات القدام عاوتاني هنا كاين عندنا كلمه داخله باللغه العربيه غادي نعطيكم علاش الا رديتوا البال كاين بزاف ديال الكلمات داخلين باللغه العربيه وتا هذا سؤال من الاسئله اللي كيطرحوا لي بروف بوركوا احمد الصفريوي يوتيليزي بوكو دو مو عرب دون لا بواط ا ميرفاي اللي كتكتب عندنا اون فرونسي دونك الجواب خصنا نقولوا حنايا مثلا على انه راه سي بور اونكري لي في دون ان كونتكست ماروكان يعني حنايا بحال غادي نقولوا اونكري المعنى ديالها بالضبط كتدخل كترسخ فوالا بحال كترسخ غيرسخ لهم هما بعض الكلمات بعض الاحداث انهم احداث دي زيفينمون راهم عندهم علاقه بالمغرب ماروكان يعني هذا راه الكونتكست ماروكان داكشي علاش دخل لنا الكلمات يعني الا سالكم لو بروف ديالكم pourquoi le narrateur a utilisé beaucoup de mots arabes ou là beaucoup de mots qui appartient au dialecte marocain c'est parce qu'il voulait ancrer les événements les faits dans un contexte marocain c'est tout. Il était tous les jours lavé. شنو هو هاد il هذا راه هو le patio. Le patio. Il était tous les jours lavé à grande eau et frotté au balai de Doum. Les genoux aimaient la propreté. Les genoux aimaient la propreté. هنا غنعطيكم عندنا واحد لا فيغور دو ستيل فوالا غادي نشوفوها دابا ندويو عليها دونك شنو كولور نعطيها نو غادي ندويو بزاف فوالا جو بو بروندر سيل-لا سي اون اونتي فراز وحنا غتبان لينا عاوتاني لونتي فراز حاجه اخرى لونتي فراز سي لو فيت دو دير لو كونترير دو سو كون بونس يعني نقول العكس ديال داكشي اللي انا كنفكر فيه بعض المرات كتكون انت مثلا في الزنقه كتدخل للدار داخل معطل مثلا داخل من نور العشرة كيقول لك الاب ديالك وتبارك الله عليك داخل بكري دونك هو شنو كيقول راه في بالو كيقول راك داخل معطل مي كيقول لك راك دخلتي بكري دونك هذا كنسميوها اونتي فراز ان اوتر اكزومبل لو بروف مثلا تلميذ جاب جوج وكيعطيه الورقه كيقول لي احسن نقطه كمل بحال ما هكذا ça c'est une anti-phrase c'est une anti-phrase les genoux aimaient la propreté les genoux راه ساكنين في الطواليت les genoux ساكنين في القوادس كيفاش غيكونوا كتعجبهم لا بروبروتي جينيرالمون حنا المهم الافكار اللي كنقولوا حنايا انهم ساكنين في الطواليت جينيرالمون كيكونوا في اي بلاصه كتكون مثلا خايبه ما مغسولاش فوالا دونك هنا سي اون anti-phrase. Les clients de la Chouafa avaient dès l'entrée والزبونات ديال الشوافه كتعدهم من النظره من اول دخول une bonne impression une impression de netteté كتعدهم واحد انطباع جيد انطباع ديال اش ديال انه كل شيء مقاد كل شيء في بلاصتو اي دو بي وديال السلام كي انفيتي على لابوندون والدعاء انه هذا الشيء كامل انهم غادي يكون عندهم الكثير لابوندون هو الكثير دونك فهنايا عندنا الى رديتو البال عندنا بون امبرسيون دو هنايا راه سي اون ريبيتيسيون كنا غنديروها بلو كري عينتها فوق فوالا
aux confidences وحتى الأسرار. Autant d'éléments qui aidaient la voyante à dévoiler plus sûrement l'avenir. كانوا بزاف ديال العناصر اللي كيخليو لا فويونت انها تنبأ وانها تكشف لنا المستقبل بتاكيد، يعني انه هذا المستقبل كان اكيد بلو سيغمون، يعني حقيقي. المستقبل داكشي اللي كتنبأ به كان واقعي. Voilà, le paragraphe suivant. Il n'y avait pas de clients tous les jours. ما كانش عندها des clientes في كل نهار. Aussi inexplicable que cela puisse paraître. وهذا الشيء ما كانش مفسر، ما كانش عنده تفسير، ما كناش قادرين نفهموه. Il y avait la morte saison. كانت عندها واحد الفتره اللي كيسميوها الوقت الميت. مثلا كتكون عندنا الاوت سيزون اي لا مورت سيزون. الاوت سيزون الوقت كيكون عندنا الطلب بزاف. لا مورت سيزون ما كيبقاش عندنا الطلب. هي كانت عندها بحال دابا لا مورت سيزون مثلا ديال القهاوي. هي رمضان ما كيبقاوش الناس يمشيو للقهاوي بالنهار مثلا، جو دي نيمبورت كوا. دونك بعض الاوقات كتكون شي حاجه ما كتبقاش خدامه. الناس اللي كتبيع مثلا القطن او الناس اللي كتبيع الصوف ما يبقاش يتباع لهم فصل الشتاء، كتكون عندهم لا مورت سيزون. علاش؟ حيت الناس كتبقى تلبس حوايج ديال الصوف، كتولي تلبس الحوايج ديال القطن والحوايج الخفاف. دونك هاد الناس هادو كتولي عندهم لا مورت سيزون، يعني البيع والشراء ديالهم كيطيح. دونك il y avait la morte saison. On ne pouvait en prévoir l'époque. وما كناش كنقدروا نتنبؤوا امتى ممكن توقع. Brusquement, فجأة les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour. فجأة العيالات ما كيبقاوش يقلبوا على فوالا فيلتر دامور، يعني بعض الوصفات ديال الحب. Se préoccuper moins de leur avenir. بعض المرات ولا كيوليو ما كيبقاش عندهم اهتمام بزاف، ما كتبقاش كيتعرقوا بزاف، ما كيبقاش يبرزطهم لافونيغ لو فيتور ديالهم. Ne se plaignez plus. ما كيبقاوش يشتكيو de leur douleur des reins، من المشاكل ديالهم ديال الكلى ديال الكلاوي. omoplate الالام ديال الكتف، ou du ventre او الالام البطن. aucun démon ne les tourmentait. يعني حتى شي ديمون اللي هو حتى شي جن ما كيبقى يعذب فيهم. وهنايا الا رديتو البال عندنا اون انوميراسيون. انوميراسيون ملي كتكون عندنا مجموعه تاع الجمل متسلسله ترتبها بشي طريقه. دونك انوميراسيون، فوالا سي لو انوميراسيون جات عندنا من هنايا. Voilà. Toute cette partie c'est une énumération. Énumération بحال كندير التعداد، كنقول اولا ثانيا مشينا لواحد المدرسه، ذهبنا رجال ونساء واطفال وشباب وشياب مثلا. هذه سي اون énumération. كنبدا بحال كندير التعداد. انا فين كتبان هذه l'énumération؟ Les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour. 1 ما كيبقاش عندهم يمشيو filtre d'amour. 1 باردون. فين كيبان عندنا التعداد؟ Brusquement, les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour. العيالات ما كيبقاوش يقلبوا على دوك الوصفات تاع الحب باش يتهناو تكون عندهم سعاده زوجيه مثلا. filtre d'amour. 1 se préoccuper moins de leur avenir. ما كيبقاش عندهم، ما كيبقاش يأرقهم، ما كيبقاش يبرزطهم المستقبل ديالهم. ne se plaignez plus de leur douleur. ما كيبقاوش يتشكاو من الالام ديالهم. des reins, des omoplates ou du ventre. حتى هنا هذه سي اون انيميراسيون. انيميراسيون في انيميراسيون، يعني هما كيبقاوش عاوتاني عندهم الام لا ديال الكلاوي لا ديال الكتاف ولا ديال الكرش. فهنا لا ديال الكلاوي اولا، لا ديال الكتاف ثانيا، ولا ديال الكرش او لا ديال المعده رابعا. aucun démon ne les tourmentait. حتى شي جن ما كيعذبوا. فوالا هذه كتعندنا سي اون énumération. La Chouafa choisissait ces quelques mois de trêve pour s'occuper de sa santé propre. هنا de trêve. La Chouafa كانت كتختار هاد الأوقات هادو، هاد المدة هادي de trêve pour s'occuper de sa santé propre. دونك هنايا تريف ما هي إلا لا مورت سيزون اللي كنا دوينا عليها. تريف راه هي لا مورت سيزون. pour s'occuper de sa santé propre باش تعتني بالصحة الشخصية ديالها. Elle se découvrait des mots que sa science ne pouvait réduire. كانت كتلقى في راسها في هاد الأوقات اللي هي لا سيزون مورت، لا بيريود دو تريف. لا تريف اللي هي تريف اللي هي الهدنة، في هاد الوقت هذا تاع الهدنة. Elle se découvrait des mots يعني آلام que sa science ne pouvait réduire، يعني العلم ديالها ما قادش ينقص منه. Les diables l'hallucinaient، يعني
الجنون لا لوسيني كيخليهم يهديو يعني غير يبقاو غير يهضروا. Se montrer exigeant, هاد لي جنون هادو se montrer كيبانوا انهم متطلبين كونتا لا كولور دي كافتون، يعني بالنسبه للالوان ديال الملابس ديال لي كافتون، لور دو لي بورتي والاوقات ديال اللباس ديالهم، لي زاغومات كيل فالي برولي، وحتى البخور اللي خاصهم يحرقوا. فانا الا رديتوا البال هنا عندنا اون انوميراسيون. لينوميراسيون اللي بدات عندنا فوالا se montrer فوالا لي ديابل هنايا هذه كامله اون انوميراسيون. Allez, donc l'énumération de la couleur a dit l'énumération exigeant quant à quoi? Premièrement la couleur du carton, deuxièmement l'heure de les porter, troisièmement les aromates qu'il fallait brûler dans telle ou telle circonstance. بعض الظروف او الظروف اللي خاصهم يدار فيهم هاد الطقوس. Et dans la pénombre de sa grande pièce tendue وفي الظلام ضلال ظلام الا بغيتو ديال لا بياس ديالها طوندي دو كريتون اللي هي فيها الثوب ديال الكريتون، نوع ديال الاثواب هذا اللي هو مزوق. دونك لا شوافه جيميسي كانت عندنا لا شوافه اللي كانت كتنوح كانت كتغوت جيميسي سو بلاني كتشتكي كونجوري لي فوالا كونجوري كتوسل فوالا سو ديسيشي دون لي نواج كيبان عليها انها وكانها كتنشف او لا كتبخر فين في لي نواج دو لونسون اي دو بون جوان، وهي كتغوت وهي كتألم وهي كتضر على هاد الجنون هادو في وقت هاد الدخان هذا اللي هو ديال البخور. وكيف ما قلنا لو بون جوان اللي هو الجاوي، تعرفوا هاد التيرم هذا. ديرنيير بارتي جافي بوتيتر 6 ans، كانت في عمري تقريبا 6 سنوات. Ma mémoire était une cire fraîche. Ma mémoire était une cire fraîche. كانت comme une cire fraîche. Ma mémoire اللي هي الذاكرة ديالي une cire اللي هو الشمع fraîche يعني رطب. فهنا عندنا une métaphore، ما عندناش l'outil de comparaison. Donc alors c'est une métaphore. هذه couleur في métaphore اللي هو الcouleur voilà c'est une métaphore. Et les moindres événements si gravés en image ineffaçable. وهنا عندنا عاوتاني فوالا كرجع لينا على ما ميموار. فوالا نديرو بواحد كولور اخرى باش تعرفوها. غير هذا كولور ما بزاف. فوالا جو فخي celui-ci gris simple. فوالا مع هذا Y كترجع لينا على ما ميموار. لكم لو بروف هادي غرافي شنو هي؟ على من كترجع هادي ايكغيك هادي كترجع لينا على ما ميموار. غرافي كتنحت فيها اون ايماج انيفاسابل، يعني الذكريات ديالو كيطبعوا في الذاكره ديالو اللي هي شبهها لينا بواحد الشمع اللي هو رطب، واي حاجه كتطبع فيها وكتبقى صور غير قابله للمسح نهائيا. داكشي علاش هو دابا راه كبر وفوق الكتابه ديال القصه، يعني في 1952 راه باقي عاقل على هادشي، ما قادش ينسى الاحداث اللي كتوقع عندنا في 1921. منين جبدنا 1921 حيت مع نغاتاو كانت في عمره 6 سنين كيف ما قال لنا. قصه كتبت في 1915 يعني غادي تزيدوا غير 6 سنوات تعطيكم 1921. امتى كتبات في 1952 وامتى تنشرات في 1954. Il me reste cet album. عاوتاني هاد الالبوم هذا نقدروا نقولوا اون ميتافور الا بغيتو. Il me reste cet album pour égayer ma solitude. وكيبقى لي هاد الالبوم هذا pour égayer ma solitude، يعني باش نرفه به باش نتناسى به الوحده ديالي، كيف ما قلنا في لا بروميير بارتي على انه لو ناراتور ديالنا c'est un être solitaire. Pour me prouver à moi-même que je ne suis pas encore mort. Je ne suis pas encore mort. Duine à la litote quelque part. Voilà la litote. C'est pas un envers. Je ne l'aimais pas. Voilà, il y a un ailleurs. Meurtre de la litote. Toi, un ailleurs. Hadi, c'est une litote. Voilà. On va dire de la couleur. Changer un petit peu. Ici, il là. نديرو هنايا. علاش لا ليتوت عاوتاني عندنا نو وعندنا با. Voilà, c'est une litote. Ne pas. Donc, je ne suis pas encore mort. يعني أي جملة فيها نيغاسيون بإمكاني نحيد منها لا نيغاسيون. C'est une litote. بحال هنايا je ne suis pas encore mort. Je suis encore
vivant بإمكاني نقولها وكملي نحيد لا نيغاسيون بإمكاني نحيدها alors c'est une méthode اللي قلنا عليها le fait de dire le fait de dire moi pour exprimer plus. نتمنى انه تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي. الا فهمتوها مزيان عافاكم ما تبخلوش علينا بجيم وما تبخلوش علينا بارطاج باش يوصل عند لو ماكسيموم ديال لي زيليف حيت معكم صا باش من الممكن انه نكملوا كاع لي بارتي اللي عندنا. Alors au revoir.